السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم طبقنا هذا اليوم طريقة عمل التمن الأحمر. طبعا المكونات تمن وصلصة طماطة معجون وملح وزيت وراس بوتيتا وراس بصل، حمسناهن بجدرية. الآن بعد ما حمسنا راس بصل وراس بوتيتا نجيب التمن الآن هنا هسه خبطنا التمه والبوتيتا والبصل. هسه نضيف صلصة المعجون، الآن بعد ثلث ساعة نطبخ التمه، ضفنا له ملح، والآن هذا شكله النهائي. هسه صبيته بماعون وهذا الشكل النهائي، وألف عافية.